يا الله ما هذا الجمال. شوف فاميليا تبارك الله وصل على النبي. هذه تشرد دابا شي عامين فاميليا، كانت غتكتب للبشر، الساعة صدقات مكتبه للحيوان. جي ça va، اجي اجي معايا، اجي مورينا ça va، اجي نعطيكم البلي ديالكم ماشي. اوه كنسمع الصوت ديال الضو هنايا، سمعتيه؟ اوه ستة كطرطق هنا، هاي شتيها. المهم بلاتي ما نعطلوش جيجي، راهم معاسين عليا هادو، معاسين عليا مورينا وجيجي. اجي اجي ابني باش ما نلعبوش مع الضو. كيف كتشوف انت ها ال panneau solaire 12.8، الراعي الكهربائي راه كيقول لك بان البطارية راه مشارجيه تبارك الله مزيان. تنديبرونشيو ندورو لهاد الجهه، voilà كيطوندا كلشي مطوندي. دابا ما كنسمعوا والو. الصوت فاميلي سمعتي ديال الضو راه بغى يعني على ان راه كيتم الاستهلاك ديال الضو. هذا ال système هذا اللي كيف كتشوفه فاميليا راه الضو كيبقى غير يدور فيه، فهمتي؟ كيبقى يدور في ال circuit ويعاود يرجع عاوتاني لهذاك الراعي. هذا هو ال menu du jour، الوجبة ديال اليوم ديال الدجيجات. هي انت الاولى، ها كتسابقوا كتسابقوا ياك، كتسابقوا ياك. ويلي ويلي سباق السرعة هادي. شوف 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 شوف، اجي اجي للساحه هنا، اجي. او كوكو viens. باش نحيد منه الماء. هادشي ما نعطيش لهم كل نهار فاميليا، لحقاش راه فيه واحد شوية ديال المواد الحافظة، يعني الا مرة مرة فاميليا راه ما عنده ما ياثر عليهم. هاك كول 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 تا كوكو تا. منين فقصات البيضة الاولى 7 السوايع فقصات موراها البيضة الثانية. نشارك هاد المعلومات مع فاميلي اللي طلبوها مني في التعليق اللي كتهمها المراحل ديال التفقيس. الثالث خرج غير ساعتين مورا الاخر. هذاك الاول كنت هزيت هاد الثلاثة خليتهم كاملين مع بعضياتهم. وهاد الفقاصه بعدا من الجهة ديال ال ventilation يعني التهويه كدور مزيان في الفقاصه، وهذا الشيء اللي كيخلي les poussins يعني الكتاكيت تنشف بسرعة. غادي ناخذ وحده بحالها ولكن كبر باش منين يفقسوا يكون عندهم اتساع. هادشي علاش حيدت هاد الثاني اللي كيف كتشوف اللي كنسميه المشاغب، درتو مع هذاك الكتكوت اللي تزاد في الاول ونساو بعضياتهم. هاد مورينو غير نطلع الاخرين راه غنبدا نوجد لهم القفز اللي هو كبير، غير واحد السيمانة يبقاو معزولين وديك الساعة راه غادي نشركهم. منين يكبروا ان شاء الله غادي يعاودوا يتفرقوا. هاد سلالة ايام سيماني غاديش نخلطهم مع سلالات اخرى. كيفاش داير المربي اللي باع ليا البيض؟ غادي نتصل به ونمشي عنده ناخذ من عنده البيض ديال الدجاج العملاق، نسولو خصو يلقى الجواب ديال علاش خرجوا جوج ديال الكتاكيت مرسومين باللون الابيض. اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف فاميليا تبارك الله وصل على النبي. منين جيت اخر واحد لقيته خرج هو هذا واللي هو اكبرهم. وانت شفت الجنيحات ديالو بداو كيبانوا، سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله العلي العظيم. وخرجوا جوج كحلين غامقين كيف كتشوف بحال هذا، ربي داروا bicolore بحال شي بطريق الابيض والاسود. يبان لي راه غادي نسميوه ان شاء الله غادي نسميوه اوريو. حيت كتكوت خرج هو هذا سبحان الله العظيم اللي خرجوا لتحت ديال الجنحين ديالو بيضين. شوف قداش تبارك الله راه ما يجيبوش حتى النص من دوك الفلاس الاخرين ديال المزرعة ديالي. خلاصه جوج خرجوا albinos وجوج خرجوا كحلين غامقين. الله سبحانه وتعالى اللي عارف شنو كاين هنا. بالنسبة للتاريخ ديال البيضات اللي فقسوا، وحده ديال نهار 10 في الشهر وثلاثة ديال 8 في الشهر كيف كتشوف. هادو اللي باقي لتحت فيهم جوج ديال 6 في الشهر والما باقي راه ديال 8 وديال 10. من اصل 12 كيف كتشوف اربعة اللي فقسوا. هادشي بغا يقول على ان نسبه النجاح راه ديال 40% مقارنة مع هادو اللي درتهم في الفقاسه الاخرى واللي نسبه النجاح كيف قلت لكم 20%.